بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى ما شاء الله. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا ما شاء الله. اللهم سيدك عن الشيخين. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات
ما شاء الله. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. ما شاء الله. وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله